لا لا هذيك. هو رئيس اللي كان قاعد. الحقيقة نزل علينا خبر يعني كالصاعقة، وقدر الله ما شاء فعل. احنا جانا الخبر البارح، جانا تليفون اللي باش ان نسيبته توفات والزوجة تاعو، وهو كان راه في الانعاش في الوحدة تاع الليل هكذا. جانا الخبر بلي باش الوفاة تاعو. 3 ايام من اكل الاكلة تاعو، وجا اليوم الثاني جا العين الملح عند امه، جا تعبان مريض. ومن بعد كي جا هنايا قالنا بلي راني كليتو les abats، les abats الكبده. كيفاش حتى نوجبهم الناس؟ ومن بعد هذيك جارو هو اللي حكى لجارو ثم، قالوا اني مريض كذا، وجارو هذاك هو اللي جابوه هنا.